Le développement durable du continent africain exige que la créativité et le dynamisme du secteur privé se concentrent sur des domaines porteurs. سميتي روجي سايون، عندي 63 عام، عندي 3 الوليدات. انا مدير عام تاع السوماجيك، الشركه ديال بني. هاد الشركه عندها فوق 50 عام. الوالد هو اللي بدات الشركه، نعاونوا ونكبروا هاد الشركه. والشركه تبارك الله خدامه دابا في المغرب وخدامه اكثريه دابا في افريقيا. وغادي نجيو نقدموا لك دابا ليستوار ديال هاد لا سوسيتي فين وصلت واش كدير في افريقيا. Chantier de 1,6 milliard de l'équipe, c'est par contre d'essayer de gagner quelques jours. Il va pouvoir permettre à ce pays qui importe actuellement 1 million de tonnes d'avoir déjà son autosuffisance en attendant peut-être même d'exporter du ciment. Parce qu'on a passé tous les contrats ou il en reste encore certains à passer. الشركة بدات في 1960 مع الوليد. حنا جينا من نورا في 1975 طلبنا باش هاد الشركة دخل فهمتي في لا بارتي كي بلو تكنيك من جهه الهيدروليك، من جهه البحر، من جهه لي زوفراج اندستريال. كانوا غير الشركات من برا اللي كانوا خدامين في هذا البحر وما باغينش يعلموا حتى واحد. نيت حنا باش نتعلموا في هذاك الشيء تمحنا معاهم. النهار اللي بدينا وعمرنا فهمتي المشروع بيان سور ديريكتومون سون باسي من طرف هاد الشركات، لا ديفيرونس دو بري اللي كان بين حنا وهذاك الشركات كان مهمه. دبزنا مع الشركات وربحنا المرشيات. الشركات فهمتي المغرب ديال سوماجيك في المغرب الا ريغاردي لا بوسيبيليتي دو سيكسبورتي. بدينا مع السنغال، مشينا في لو بور دو داكار. بصراحه ربحنا تو لي ترافو ماريتيم اللي كانوا في البور دو داكار دوران 4 ans. درنا كلشي، كملنا البور دو داكار ان توتاليتي. بين كنا خدامين احنا في البور دو داكار تشجعنا وقلنا علاش نمشيو اونكور بلو لوان. دونك شفنا لا غيني ايكواتوريال كان واحد البلاد اغراندير. قالوا لهم واش نتوما مقابلين باش نجيو عندكم ونديروا الشركات لحدا وغادي تكون شركه غينيان في البلاد وغادي نجيبوا السافون فير ديال المغرب اي اون فون ميم طون فورمي لي زيكواتو غينيان. قالوا لنا بغينا نديروا اون كوبيراسيون سود سود. دونك ابارتير دو مومون و المغرب بغى يجي لعندنا حنا مساعدين باش نتعاونوا معكم. سيدنا جا لعندنا في مالابو في 2009. غينيا كامله فرحانه وحنا المغاربه هنا بزاف. مع مر الرئيس شافوا الغينيين والمغاربه خارجين في الزنقه كيغوتوا هو ما عمر شاف هذا المنظر هذا. الزيارات اللي دار سيدنا في ذاك لافريك عطات جد على الشركات كاملين ديال المغرب، والافريك شاف كيما المغرب يقدر يدخل يتعاون معاهم. على حتى دابا كانوا كيخدموا غير مع الشركات فهمتي اجنبيات، وهنا وين شافوا الخدمه اللي غادي يديروا مع المغرب ماشي بحال هاد الشركات. كاين واحد المعقول وكاين واحد الحبه اللي ما كايناش مع الاخرين. Sa Majesté a montré le talent d'un grand dirigeant qui travaille
pour son peuple. Nous sommes heureux de cette relation de coopération sur-sud. La Guinée donne beaucoup d'importance, surtout nous permettre de travailler sans complexe. Somadjek, c'est une entreprise africaine qui travaille avec un esprit africaniste en Guinée équatoriale. C'est une grande société qui a travaillé pour la transformation de la Guinée équatoriale, surtout dans le grand projet comme les ports de Malabo. Aujourd'hui, on peut dire que le retour des travaux de la Guinée équatoriale faits par Somagec en Guinée ont amené au Maroc, aujourd'hui en facturation et en paiement au Maroc, plus de 6 milliards de dirhams à aujourd'hui de rentrée dans le Maroc. Somagec Guinée équatoriale عندها تقريبا 4000 واحد منهم فيهم 1800 المغاربه اللي خدامين في لا غيني إكواتوريال. الشركه سوماجيك في المغرب عندها 1500 بين 1800 واحد اللي خدام فيها، فيهم ناس اللي هما رسميين في الشركه فوق 1000 واحد والاخرين داخلين وخارجين على حسب الشوانت. Aujourd'hui, on est sur un chantier على حساب الواد الخار فهمتي ديال سيدي برنوسي. حنا واقفين على 6 متر تحت البحر وغادي مع واحد الغار اللي غادي 1000 متر تحت البحر باش ندوزوا المواج والمسائل اللي واعرين على البحر، ومن تما على 1000 متر غادي نزيدوا 1000 متر اخرى بالقادوز. Et cet endroit-là a tout été déjà pris par le de la drague, après le dragage. Une fois que maintenant on devra draguer avec la pente à 1,8, on est censé avoir, nous, un fond de fouille. Il y en a un qui est en cours de finition. أنا خريجة التكوين المهني حاصلة على الدبلوم كونديكتور دو طرافو بيبليك. أنا اليوم متواجدة معكم في المشروع ديال محاربة التلوث ديال الواد الحار مع شركة سوماجيك اللي عطاتني الكثير ديال ليكسبيريونس. سوماجيك علمتني وعطاتني المسؤولية ودارت فيا ثقة، ورغم صغر السن ديالي لا أتجاوز 21 عام. Le côté professionnel, Roger, c'est le patron, c'est le boss. Le côté familial, c'est le Walid. هو اللي ربانا، هو اللي علمنا كل شيء، لا في الخدمه لا في الحياه لا في ليكول دو لا في كوم اون دي. ملي كدير شي حاجه تكون على البي ديالك ولا اللي بغيتي جات من القلب، ما كتسناش شي حاجه ترجع لك. الساعه اللي درتيها لاش انت كتفرح بها، دونك سي كيك شوز. الوعره ملي درتي شي حاجه ما مزياناش من صاحبك تيرجع للوالد. هذه هي الوعره. كنظن الى غاديين بحال هكا المغرب غادي يتبدل من هنا 20 ولا 30 عام، ما بقاش غادي يكون المغرب ديال اليوم، غادي يكون شي مغرب مجهد بزاف بزاف. واوروبا عارفه، افريكا عارفه، كلشي عارفينها وباغيين يدخلوا عندنا. Par contre, il faut quand même se trouver, même si tu as des entrées, c'est difficile. اليوم انت مسيحي ولا انت يهودي ولا انت اي حاجه ولا انت في الشلح ولا انت ça ne change rien. Ce qui est important c'est de savoir que انت خدمتي البلاد وانت قلب ديالك في المغرب وبغيتي تكبر المغرب. هذا هو اللي بغينا نديرو، هو اللي بغينا نتبعوا الفكره ديال سيدنا والمستقبل اللي كيبغي يعطينا، فهمتي، باش كيبغى يعاوننا حتى في الافريك.